أول شيء خلوني نشكر الفرقة الموسيقية بهذه الوصلات الموسيقية اللي رحلت بنا إلى الغرب الجزائري مع عمالقة الفن الجزائري. إذا نجدد التحية بكم مشاهدينا وين ما كنتم في برنامج أنغام بلادي، ونرحب وإياكم بمصممة الأزياء السيدة سمراء من دار الأزياء قصر لالا العروسة، جاتنا من البهية وهران. مساء الخير السيدة سمراء، مرحبا. مساء النور الأخت منى، الأخ محسن، الضيوف الكرام، الجمهور الله يبارك له في هذه السهرة، المشاهد الكريم، نقول لكم أمسية سعيدة إن شاء الله. مرحبا بك سيدة سمراء. أولا نشكرك على أول عرض الأزياء دانا إلى جمال وأصالة البلوزة الوهرانية. نذكر أنه هو مشروع وزارة الثقافة الآن لتصنيفه ضمن قائمة التراث العالمي للإنسانية لمنظمة اليونسكو، زي تقليدي جزائري آخر سيدخل أكيد العالمية. ونشوفوا هنا الزي راهو على أصوله، ما كاش يعني عصرنة كثيرة في البلوزة هنا. يعطيك الصحة الأخ محسن. يعني نشكروا وزارة الثقافة اللي راهي تبذل مجهود باش تحافظ على تراثنا والموروث تاعنا. وانا بدوري اليوم قدمت البلوزة الوهرانيه اللي هي الولاية نتاعي، ولاية وهران. نحيي كامل ناس وهران، ناس الغرب. و احنا كمصممين حافظنا على الشكل نتاع البلوزة الوهرانيه، دخلنا بعض التعديلات باش نحبوا ديما العروس الجزائرية في اللباس نتاعها ولا العروس تاع الغرب، ويعني الشكل قاعد هو هو، ما بدلناش فيه هكذاك باش نحافظ.